سالنا الناس الصحافة واش ندار لي بين الحكومة ديال الحكومة العفو الله واحد المسائل من الشعار محاربة الفساد الله صح الفساد صح بسم الله الرحمن الرحيم. نزور ربي نتيني مازال وانه تيزول ويضمي على تيني ووال يدخل الحكومه من الدان يدخل البط خصها تيلي ديتيلي يضر احنوش للفساد تقدر ديك 60 على 70%، لانه المغربي تسني مزداد مازال تسن بانه مثل برنامج التجاري في مازال هي 2009 2010 2011 نغي يدخل الحكومه ان نيورت المشاكل المعضلات المكلسين يعمر تقريبا الثاني 30 40 عام وغير التربان اللي يزرين لا سكرت تولي الانتخابات يدخل الحكومه الدار تفك يدخل المشاكل يدخل المكلسين ديك سنت المشكل الفساد ما ديال الفساد ويدخل يتتم المال العام أتتان ميزان أتتان الصفقات بلا القانون يدخل الحكومة عامين ونص يدخل يتنضط أو ديان وريني شالو زير يجري شال المال العام أو ديال ورتني أو المعارضة ناس كيركيس ناس حليل التي بأنه رئيس الحكومة كذا غرس علاقات الموصل الهداين والغير اللي تلقى الفساد لأن خاص تشري بيج أوفان ينوال الدوري هنا كون أول العقل يدخل الحكومة لتكافح الفساد أولا تيكل تمزيروت وزير العدل يسيريت الجنة القضاة أن يخدم تقرير المجلس الأعلى للحسابات المجلس أن يتكلفن دستوريا غادي يراقب المال العام وزير العدل سي مصطفى الرميد يخدم فينا تقارير سوفغ 227 ملف نقل الفساد يقرا النيابه العامه تيك التمزيروت اي دزايت خاتي الى عدد في الحكومه اي تخزرين تاتي التقارير قنغيوسن هي المجوره الجن العامه للمجلس على الحسابات بلا ويتتم هاني تيسنات المفتشيه الماليه مفتشيه الوزارات العمل الوزارات كل بدا اتجاه تيلي المحاربه للفساد تيسكرات او ديال او غير ما يسحيل الفساد لان ديك الشركاء الحكومه خصها تدير الواجب تتقى البرلمان خصها يدير الواجب باش يمحق الفساد اني سيناسا بانه الدستور يشير البرلمان مثلا الحق هذه ما من تيري اللجان تقصي الحقائق سور تدقي او ديال اللجنه خصها دير الا المجلس على الحسابات الا مجلس المنافسه الا الهيئه المحاربه الرشوه يلي المجتمع المدني يلي اللي مزداغ مزيرت ونا كان الرشوه تشارك في الفساد ونا تتان ونا وري وينسن تشارك في الفساد الفساد ولي يخسر لهم الحكومه الفساد يت المعضله يت المكريس نتمازير كل يخسر وين ديكسي يعني الدورنس نكون يسمى بانه الحكومه تلقى الواجبين تلقى والدورنس قيمه غير وين هذه ان شاء الله الواجب الحكومة التسيير الحديد درمت طريقة العموم تسكالس من المشكلة تمكريس طريق الناس وما خدتوش كالحكومة إذا تساوي في الإصلاح أي كلية تفكر خدمة زيرت أي فوق بأن الإصلاحات متكرر خلص تمام الناس إصلاح سيدي معنا بني درمت مغيلة إيا المرادف ولا أي اسمعني الزيادات أنا في تشهر الناس تشهر الصحافة راه كانت الفرنس إلى الحكومات الزيادة استصحاب الشكل اولا خصنا نسيب بانه مزهوري بانه كل اصلاح وخا بعد ما تقدر لا بدا ديسيش من الضرر خصها دراز مدني وللنادي الاصلاح
ولاو يقريو ديال ثم كوريس تا خاطر نتمازيرت كلشي على الاصلاح واني اوديوري هذيك سهل خصنا نصلح التعليم خصنا نصلح صندوق المقاصه خصنا نصلح الصحه خصنا نصلح ولا يديروا نقريو ديال ما يمكنش يدخل الحكومه الاستعداد الكرام ميديان يعني القوانس تلاغوس المشروعيه الديمقراطيه كاد اي سن صندوق الاقتراع تلاغوس المصداقيه السياسيه او ديال اللي سيكرافو زادين بانه يدري من تمازيغ او ديال ولا غادي يدخل هو يعني المعارضه لا يسول وغير ديني بانه يدخل حكومه يدري من تمازيغ وغير التين التين تزايد ديال الاسعار ما يزيد الاسعار ولا سوا نخف مثلا صندوق المقاصه ماشي تكس الحكومه هي يديساني خطر ونيتتان الملاير الحكومه توفى صندوق المقاصه وتخلي تدعم المازوت تدعم يعني السكر تدعم يعني القرن الى اخره توفى ديك 57 مليار درهم تسقس الحكومه 37 مليار شتينا 23 مليار درهم ما سدا 23 مليار درهم تنصص شوي يمزدغ النار 2300 مليار سنتيم 2300 مليار سنتيم فلا غتيني اكو هو سان تريزري غتيني تدوس المساكين تدوس الدراوش هاد الحكومه تكست ورسلاني مزدغ الدراوش المساكين بانه يدايس شا ما لانه لا تدو سلجيوب لا تيديسان ان يسروات نجمات العام ان ديكس يتكر يعني بلا شما ويتخيل يتكر 23 مليار اين 23 مليار تزيد غير المنح يشيران من الطلبه ما يدي كاين ندعم الناس الطلبه غير نستوسع دعم الطلبه على سنه كاين الطلبه 700 مليون تبغي مليار و700 مليون مليار درهم و700 مليون توات فكرات ما يديك وينا كاين غير نكس في صندوق المقاصه ما يديك الدعم يعني توتمين انني نموت نريزن نبدا ان شاء الله ما يدير الدعم انه دخلنا المعاقين ما يدير ديك الدعم اللي تلقى الصحه البرنامج الرميد ما يديك وينا اين غادي تدون ياك الوقت سنجيوب وين يتكر المال العام ولهذا الزياده لا بدات شنو الزياده وريني ان السلم الاجتماعي الاصلاح ني ويني التنين هو صحيح التنين الحكومه خص تجيب المستضعفين يعني مزداد المزيد اللي يجيو المواطنين ولا صحيح لنا ندخل زياده المازوت ندخل نغي الحكومه ديال المجهود المازوت ليسانس دا يتزايد يتناقص حسب السوق الدوليه ولا ينكس يعني ينطفى خطر نيت الدنيا الوقت سولنا يكلاني بترولا يعني طومبيلات نزل في الجيوب المستضعفين المواطنين تقوى الزياده ولا صحيح يخسر نعطي الصوره هي الصوره نايم ساسان الصوره نايم المتوازيه تكس يولنا تسييل المال العام بلا الحق نرارث الفقراء المستضعفين هذا مثلا الاصلاح اللي خصها يكون هذه سهل لا تنيني لا غير الشجاعه غير صندوق مثلا التقاعد 32 عام ولا سكر القيمه الترورود اللي يبغي الفشل 800,000 مواطن موظف لاقي القطاع المدني القطاع العسكري يخصيون 5 ان نولنا اللي شيران تمطوط مثلا يروس فرنسا 4 مليون مغربي يتهدد المصير نص ديال 2020 ما لانه اين الصندوق يبدا يسير الافلاس ادى دي فرض التقاعد ويوفي اين المعاش يجي لا لي سلوات اللي يخدم ادى دي فرانس والو الصندوق يخوا ما اذا ذاك لنا ان ندري الدوله الحكومه بدات تسرس طرف خطر الا بدات المساهمه الكوينديه غادي شويه المساهمه حماد ناف ولادي الدان ما استعيش المعارضه والرسل المصداقيه لا سحيل كيسن لا سحيل الليل ولا تيني المد المعقول ولا سيني ديال الاصلاحات كل ديال الحكومه والغيره ديال الاصلاحات لصندوق المقاصه لصندوق التقاعد ما انا كود الانتخابات اتدو تمازيرت اتدوس الغرق قمنتني الاحزاب نسب اسوى في الانتخابات يدخل الحكومه سيدي الكرام وثني روسيا يدخل المنهج اني الاصلاحات تمازيرت اني الاصلاحات الناس التالي والدول تمازيرت
الانتخابات نتسي بأنه نتسين ماليا معقول ماليا تحلل. رئيس عمان الإصلاحات ولا الإصلاح الأنظمة التعاقد من يسكن اللي بيجمع الصف صندوق الماء الصف وخدم السكر ولا تمثيل التوفيق صندوق التقاعد بغي الوضعيه يدخل سوق 2014 بديت الخساره بغي هذه تحتاج زي راس المال 2020 اي قلت لي الاصلاحات يبدا يخو والندى ندافع ان شاء الله يتقع على 2020 ولينا دافن بس تعيش حال الوضعيه ان سوف يدخل الحكومه داتاس الحلول نسيت المنهجيه اولا بها مشاورة النقابات ومشاورة الاقتصادي والاجتماعي الى اخره. المنهجيه يبدا ديسيلي اولا ويدخل يزرين ولينا تضرر ايضا المكتسبات بدا غير تستحق الحكومه تسناد الى التدرج مثلا تغيير مثلا العمر الانتقال نديرو مثلا 65 سنه وريد يتكلت نبدا نزيد يعني 6 شهور هي سكواس 6 شهور هي سكواس اي دخل المجهود تديك شويه المساهمه تبدا تزايد الحكومه يدري الصندوق زايد شويه المساهمين وديتي زي المساهمه نسب يعني الاقتطاع دادي خاطر شويه يا المعاش نكتسب بنادم بدا يفر التفاعل ولا يقيم بالنسبه للغزرين يعني ما يمكنش اذا يدرس شويه ما يديو في النظري اذا ديال بنادم شويه ما يدرس نقدروا ليه فوق اي تخليات المعضله غير هذه تنبريس الحكومه تقال كل هميه تخاتي تمشاور سوره تمشاور المهم هذه يتم الانقاذ صندوق التقاعد في المتقاعدين دا يفرن التقاعد ما استعيش سيوت الكرامه سيوت الاحترام خصنا نسيب انه يدخل المعضله الا غوص يعني اصغر من سمي الا اصغر من يدخل المشكله يلاقي الوجه الديموغرافي يا الوقت لا تعيش المغاربه يمزق تعيش تقريبا ديال المعدل تقريبا 50 عام غير الحمد لله المجهودات الصحيه الطبيه ظروف العيش يتحسن شوي نطول غير تقريبا 74 عام تيسنات يطلق داخل مثلا 20 عام بغي 28 عام داك الشمال المعدل 28 سنه تيسكرات الا المشكل ديالنا هو الديموغرافيه العمال يدخلون هناك المتقاعدين ديال الوقت داخل من 12 خفيون المتقاعد تيغزير العمر سوق الزينه غادي داخل من غي 6 خفيون المتقاعد اي كدا يدخل المشكل البطاله المشكل الازمه الاقتصاديه يديروا غادي يدوز اذا تبدا المشكل هذا تمكريس ويني الحكومه وتبوز الانتخابات تفكر الى مصلحه المزيد تفكر الى مصلحه الاجيال اللي دار وتهم الانتخابات لانه تسبب بانه ادى اما ان سيدنا موسى الصحراء الناس فالقوا حبالهم وعصيهم تبيز بين ديال تفرار الناس الله سبحانه وتعالى فالقي ما بينكم تلقف ما صنعوا ودا تدوم تحلال ودا تدوم تكركاس اديتني الحكومه والنسي والتقاعد ادي يسين مدن يتواصل رئيس الحكومه ديال جيران دا الذي سين ما يتفكر في مصلحه الانسان ما يدير يتفكر في مصلحه العلاقه القطاع لكن صف في الشكل العلاقه الوطنيه لكن صف في التموكريست يبقى القول يسفك المغاربه في الكنسر الصندوق الخارج السياسي هي القضيه الوقت الزمن التشريعي الا كريتيا اريتيني الطرفين الثاني خصنا الزمن المغاربه بالحق نسمح التشريع حكم المعارضه مارت الاغلبيات من المعارضه الاسكان التاخر رئيس الحكومه يتساوي الاحاله مع القوانين التي تستلزم سنتيجه هذا بحال النقط اللي هي ديمقراطيه ديمقراطيه ان يصحى